اكثر اغنية جابت عدد مشتركين باليوتيوب. لعد احنا شمالنا ما نجيب عدد مشتركين هواي؟ يعني بس هذولي؟ والله ما ادري. كل واحد هسه ما مشترك انزل اشترك، خلاص راح نكون هنا جبنا عدد مشتركين هواي، فاشترك بالقناة. هنا عندك هاي الاغنية جابت 400 الف مشترك، 700 الف مشترك. okay، لحد الان قناتي اكثر من ذول لحد الان. مليون، والله هاي اكثر، انا اكثر من عندهم. مليون، مليونين. okay، هنا هم اكثر من عندهم، مليون و300 هم اكثر من عندهم. okay، والله من اكثر من عندي؟ 3 ملايين، والله اكثر من عندي، جايب 3 ملايين. هاي الاغنية جابت 3 ملايين. لعد يمكن راح اغنش، ما ادري نجيب 3 ملايين مشترك ولا اذا نجيب 3 ملايين. okay، هنا عندك 8 مليون هاي جايبه على الاغنية، هاي عندك 10 مليون مشترك جايب الاغنية. okay، والله من بالمركز الاول يا هو؟ منو بالمركز الاول؟ وش قد جابت هاي الاغنية؟ 300 مليون مشترك جابت هاي الاغنية، 300 مليون. لعد اشتركوا بالقناة.